السلام عليكم اخوان. اذا عندك قحة ببلاعيمك فاشرب هذا الشراب مهدئ ومعالج للقحة. هذا الشراب هو عبارة عن زهورات بابونج وورد ماوي. بابونج وورد ماوي تخدره مثل الشاي، وتخلي ملعقتين من عنده بالكوب وياها عسل، ملعقة عسل وملعقتين من الحليب، وتخلي عليه زيت الزيتون وتشربه ألف عافية. مهدئ للسعال ومعالج. وإذا تريد شغلة ثانية أيضا مفيدة وسريعة ومفيدة للبلاعيم، الشلغم بالدبس تسويه كلش زين للبلاعيم. وعدكم العافية إن شاء الله.